السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم مجددا معنا، ولسه مواصلين الكلام عن المشاعر وحندخل في حاجات عملية أكتر. الليلة حتكلم عن المشاعر وقانون الجذب. معظم الناس سمعت بقانون الجذب، يا إما قروا كتاب ذا سيكريت ولا شافوا الفيلم أو سمعوا حتى عنه من مدربين عرب أو أجانب أو كده، بس بيلقوا قانون الجذب السهل الممتنع. يعني سهل الفكرة تشرح للناس إنك ما تفكر فيه وتشعر به معظم الوقت هو اللي حيحصل في حياتك. وطبعا هي ما بيشرحوا انه انت ما بتجذبها من العدم، الحقيقة انه كل شيء متاح لك ومتوفر لك، لكن انت ادراكك له ولمصادره ما بيكون الا متناسب مع الحالة النفسية والمشاعرية اللي انت موجود فيها في اللحظة الحالية. لو حضرتوا التسجيلات السابقة، التسجيل الأول والثاني والثالث، بتعرفوا المشاعر اللي تدرج إنها لها علاقة بطاقة الإنسان، الطاقة البدنية والطاقة النفسية، ولها علاقة بالقدرة على القيام بأعمال بدنية معينة، أو القدرة على التفكير بطريقة معينة، بطريقة أكثر إبداعية وطريقة أكثر ذكاء وغيرها. قانون الجذب بيقول لك انت بتجذب الحاجه اللي انت بتشعر بيها، لحد كده تمام ما في مشكله. طيب لما اكون انا عاوزه اجذب اموال مثلا وانا بمر بظرف مالي صعب، فحيقوم يعني لو شاورت اي حد من المدربين او المتخصصين في قانون الجذب يقول لك انت لازم تشعر بالثراء والوفره في الاول عشان تجيك الثراء والوفره، وهنا تبقى المساله معقده اكثر. فالواحد الانسان البسيط اللي ما متعمق في موضوع قانون الجذب يقوم يقول طب كيف أشعر بالثراء وهو أنا ما عندي؟ كيف أشعر بالوفرة وأنا ما عندي؟ كيف أشعر بحاجة أنا أصلا ما عندي؟ يلا هنا مفروض يكون في شرح أكتر من كده. يعني الوفرة والثراء والحاجة الإنسان عايز على العالم المادي هي لأنها بتنقل لحالة شعورية تانية موازية لها، أو هي يعني عندها معنى تاني. فمرات المعنى الثاني بيكون أوضح من الطلب نفسه. يعني زي الواحد يقول أنا عاوز الوفرة، بس هي الوفرة عنده بتعني حاجات تانية. أديكم مثال يوضح الموضوع ده. فمثلا الواحد بيكون عايز الثراء، لو سألته عاوزه ليه؟ عشان أكون مطمئن، معناته هو بيبحث عن الطمأنينة، يعني رابط الثراء بالنسبة له والطمأنينة. أو يقول لك مثلا أنا عايز أشعر إنه عندي حرية الاختيار، ما مجبور على حاجة معينة، عايز لما أدخل مطعم أقدر أشتري الحاجة اللي أنا أطلب الأكل اللي أنا عاجبني، مش الأكل اللي بيناسب ميزانيتي، عايز لما نمشي السوبر ماركت أشتري الحاجات اللي عجباني، الحاجات اللي بجودة عالية، بدلا عن إني أشتري الحاجات فقط لأنها بتتناسب مع ميزانيتي. عايز أسافر إجازة، عايز أسكن في سكن مريح، عايز أشتغل عدد ساعات بتتناسب مع ظروف أسرتي. فالواحد بيكون معناته هنا بيبحث عن الحرية، بيبحث عن الخيارات، إنه يكون عنده options وخيارات في الحياة. أو إنه بيبحث عن مثلا الإحساس بالقوة، يعني يحس إنه بسبب الفقر هو في ظروف ما شاعر بأنه عنده القوة، شاعر أنه مستعبد، شاعر أنه بيعمل في وظيفة غير متقبلة، يا إما أخلاقيا يا إما بيئة عمل يا إما غيرها، يعني حاجة شاعر بأنه مخنوق. فمعناته هو هنا المال والثراء بالنسبة له مزيد من الحرية، مزيد من الخيارات، مزيد من الكنترول على حياته، أو ممكن تكون مزيد من التأثير على الآخرين. يعني في واحد بيكون نفسه جو قروش عشان يقدر يساعد الناس، وعشان يقدر عشان يقدر يعمل أوقاف وحاجات خيرية، عشان يقدر يساعد الشباب على إنهم يلقوا وظائف، المهم يعني، أو يقدر يستثمرها في البحث العلمي وغيره. فمعناته عايز يشعر بأنه إنسان مؤثر في المجتمع أو في غيره من الناس، يعني عموما مؤثر في بيئته أو عنده بصمة إيجابية في الحياة. ده كل الكلام ده بيعني بالنسبة له الثراء. فأنت عشان تعرف المشاعر اللي بتنقلك للثراء، أقلب السؤال، يعني فكري إنك ليه عاوز الثراء. لما تكتب الحاجات اللي أنت بسببها عاوز الثراء، إذن أبحث عن الحاجات اللي بتديك المشاعر دي. فمشاعر الأمان لها مصادر تانية غير المال، فحاول بالمصادر المتوفرة عندك تشعر بالأمان. أو إنه إذا مثلا عايز تشعر بإنه عندك تأثير إيجابي على الناس من حولك، فممكن يكون الأثر الإيجابي ده
بالطريقة اللي أنت مستطيعة حاليا. قد تكون تملك موهبة، قد تكون بتملك حرفة، قد تكون كده ربنا اداك إنك يعني ملكة في الكلام، في الإصلاح بين الناس، في التعليم، في عندك روح الفكاهة والنكتة. المهم أنت إنسان لما تكون موجود في مجلس بتقدر تسعد الناس من حولك. استثمر الحاجة دي دايما. لما تستثمر الحاجة اللي عندك حتصهر لك الحاجات اللي ما عندك، حتجذب مزيد من الحاجات لحياتك. فالوصول لمشاعر الثراء بيكون من خلال المشاعر الأخرى اللي أنت من أجلها عاوز الثراء. فبتبحث عن مشاعر الثراء من خلال مشاعر كثيرة محيطة بها. أنا بالنسبة لي بفتكر إنه الثراء بيتناسب مع الحرية. يعني لو جيت الثراء من ناحية تانية، الثراء مزيد من الحرية، مزيد من الخيارات، مزيد من الذكاء، مزيد من التحرر من الهموم المالية. يعني الواحد ما يقعد اليوم كله يفكر في المال، خلاص مرتاح، بده يفكر في إنه يعيش حياة ممتعة أو حياة مؤثرة أو حياة ذات بصمة واضحة في الإنسانية أو في المجتمع أو على مستوى الشخصي أو أيا كان المستوى اللي بيقدر يكون عنده فيه تأثير واضح أو أثر واضح. فدائما قانون الجذب بيشتغل على المشاعر، بيشتغل على الوعي، وبعد ذاك الجذب هو إدراك. يعني أنت هسه في وضعك الحالي سواء كنت أمورك المالية سيئة جدا أو أمورك المالية كويسة جدا، على المستوى الحقيقي الفقر موجود والثراء موجود في عالمك. وعيك وإدراكك بيدرك الحاجة اللي بتتناسب مع طاقتك ومشاعرك. فعشان تدرك الثراء تشوف انك ثري وتشوف انه الحياة الثراء قاعدة عندك والتولز حقت الثراء قاعدة عندك، ده بيتطلب انه يكون انت على مستوى طاقي مرتفع، تكون انت عندك شعور بانك حر، عندك شعور بانك مؤثر، عندك شعور بالطمأنينة. صعب تجذب الثراء وانت دايما عليك خايف ومتوتر ومخنوق وعندك شعور بانك مستضعف. صعب بالمشاعر دي تقدر تجذب حاجة تتناسب مع المشاعر العالية. يعني لو جينا شفنا الحاجة دي بتشبيه آخر، يعني زي كأنك ماسك ريموت التلفزيون، في محطات بتبث برامج ممتعة وجميلة جدا، في محطات وثائقية، وفي محطات بتبث حاجات ما حلوة، يعني حاجات انت ما عاوز تشاهدها. فانت اللي في يدك ريموت كنترول، بتضغط بتغير الموجات الكهرومغناطيسية أو الأشعة الحمراء اللي ما بين الريموت والجهاز التلفزيون، وبتنقلك من احتمال لآخر. كل القنوات دي مبثوثة في نفس الوقت. أنت اللي في الزمن الحالي بتحضر في واحدة، ده لا يمنع أن القنوات الثانية متوقفة عن البث، بس أنت دي الموجودة في عالمك في اللحظة دي. فمقدرتك على إدراك ما ترغب فيه هي ده الجذب. يعني الجذب انت ما بتجيك حاجة out of nowhere، إنما بتبقى قادر تدرك الحاجات دي، قادر تدرك وتعي ما ترغب به. وعلى الأقل الواحد ما يجذب الحياة السيئة، وما يجذب مزيد من المشاكل والتعقيدات في حياته. يقل عنده وعي المشاكل ويستبدله بوعي الحلول. يقل عنده وعي المرض ويستبدله بوعي الصحة والاستشفاء الذاتي. يقل عنده وعي الألم ويستبدله بوعي المتعة. يقل مثلا أو يستبدل، خلينا نغير كلمة يقل، نقول يستبدل وعي الضيق بوعي الرخاء. فهي أنت بتستبدل الحاجة اللي كنت مركز فيها معظم الوقت ومتضايق منها في عالمك، تستبدلها بالتركيز على حاجة تانية مختلفة. طيب هنا مشاعر الامتنان اللي بتتعزز من خلال الحمد والشكر من خلال الأفعال أنت بتقوم بها، بترفع الطاقة شديد جدا جدا. لأنك بتقول في الأول بتقول الحمد لله. في ناس بيقولها بطريقة كمان ما مناسبة، اللي هي نقول الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سوء.
طبعا في تحفظ كثير جدا عن العبارة دي، فلا بس الحمد لله خلاص ما في داعي للتكملة اللي بعدها. الحمد لله في كل الأحوال إن بدت لوعينا يعني الوعي الإنساني البسيط بدت إنها سيئة أو امتحانات أو ظروف صعبة، برضه هي خير، فنقول الحمد لله. تكتر الحمد بتتغير طاقتك تدريجيا، بتبدأ تتذكر نعم موجودة في حياتك، بيبقى هنا انتقلت إلى وعي النعم، بدل كانت وعي النغم والتحديات والظروف الصعبة، انتقلت إلى الوعي بالنعم، لإدراك النعم. بعد شوية يعني سبحان الله ربنا بينعم عليك بالحاجة دي بإدراك النعم. أنت بديت بيجي عليك والباقي على ربنا بسهل، بديت بإنك تقول الحمد لله، لسه في لحظة دي ما عارف في شنو كويس، ما قادر تدرك النعم. بعد شوية بديت تدرك حاجات بسيطة، بعد شوية حاجات أقيم منها، بعد شوية عرفت إنك أنت إنسان محظوظ جدا جدا وعايش في نعمة كبيرة. بديت تشعر بانشراح الصدر وبراحة البال وبالاسترخاء وبالسعادة، وبديت تشعر بالبهجة. يعني سبحان الله الحمد لله يعني على نعمة الإيمان وعلى نعمة إن الواحد يكون قريب من ربنا سبحانه وتعالى. الناس بتتعب جدا عشان تتنقل من المشاعر المنخفضة إلى المشاعر المرتفعة جدا، لكن أنت ممكن بس من خلال ترديد الحمد لله أنت ممكن تنتقل بالقطار السريع، تنتقل بسرعة جدا إلى أعلى نوع من المشاعر، بس بترديد الحمد لله. الحمد لله بعد شوي ممكن تسمع الحمد لله على كده، الحمد لله على الصحة، الحمد لله على الأكسجين، الحمد لله على الموبايل، الحمد لله على الكهرباء، الحمد لله على أصحابي، الحمد لله على أسرتي، الحمد لله على أولادي، الحمد لله كده. تبدأ تردد على أي حاجة بس تخطر على بالك. بعد كده بترتفع ذبذباتك، ترتفع طاقتك، تشعر بنشاط أكثر، تشعر بالطاقة عقلية، تتحرر طاقات عقلية وإدراكية أعلى جواك. بعد كده بتبقى قادر تشوف النعم، تبدأ شعر بأنك ثري، إنك في نعمة كبيرة جدا جدا ما حتستبدلها بأموال الدنيا كلها، إنك في نعمة كبيرة جدا لا تقدر بثمن، لو عرضت عليك كل الأموال ما حتبدلها. شعرت إنك ثري، شعرت إنك عندك حاجات قيمة جدا، إنك محظوظ في حياتك. ساعات وعيك ملاحظاتك، يعني نقول وعيك وإدراكك مثلا اللي بتلاحظه يعني في الحتة اللي بتلفت انتباهك في الظروف الحاصلة في الإنترنت في حياتك في حياة أصحابك، بتلقى إنها حاجات كلها جميلة، حاجات كلها تتناسب مع الثراء، حاجات كلها بتشبه الوضع اللي انت عايزه. النقلة في موضوع الإدراك بتحتاج شوية صبر، يعني بتحتاج صبر عشان تلاحظ. مرات مثلا يقول لك في مثلا مسابقة أو تمرين بتاع علم نفس وكده، يقول لك مثلا قادر تشوف المثلث الموجود في الصورة دي، فأنت في الأول هلا ما بتشوف أي مثلث، شايفة مثلا رسمة كلها دوائر، تقوم تكرر النظر مرة أخرى، تعاي مرة بعد شوي تكتشف لا في مثلث كبير كان في وسط الدائرة أنت ما كنت شايفه. فبس بعد ما صبرت شوية شوية أو تأكدت أو كنت على يقين إنه الرسمة دي أو الصورة دي فيها مثلث، بس أنت عليك تلقى وين. يلا هنا برضو أنت لما تكون في موضوع الذبذبات العالية وفي حالة الامتنان، أنت بتكون متأكد إنك في وفرة، متأكد إنك في ثراء، بس لسه ما مدرك وما نزل لحسابك البنكي، ما موجود على شكل كاش، موجود على شكل ذهب ولا على شكل عقارات، ما يشكال، مسألة وقت بس، يعني كأنه تبديل عملات بس، من العملات الذبذبية كده إلى الحاجات الفيزيائية اللي في العالم المادي. فبس يحتاج من الإنسان يكون يواصل في طمأنينته دي. بعد فترة من الوقت ممكن تكون قصيرة جدا وممكن تكون طويلة، يعتمد على حاجات كثيرة جدا، في ظروف مساعدة على استمرار المشاعر العالية، يعني نوعية الناس اللي حولك، مدى انضباطك في الحاجة دي، التغذية اللي انت بتديها لعقلك ووعيك، يعني انت بتعمل في التمارين دي كلها وبتحضر في نشرة أخبار فيها أخبار كوارث وكده، بتقرأ الصحف اليومية كل يوم، بتتحدث مع ناس
ونست وحديث كله من النوعية اللي طاقتها منخفضة، شوية نميمة، تذمر، شكوى، فده بيأخرك، بيعطل كتير جدا. لكن لو انت موجود في بيئة مثلا فيها ناس حديث إيجابي، نوعية الكتب اللي بتقراها، نوعية القنوات الإخبارية، القنوات الإذاعية أو التلفزيونية اللي انت بتسمعها أو تشاهدها، المهمة اللي بتغذي بها عقلك، ممكن يكون عامل مساعد في التفاعل، كوفاكتور، حاجة تساعد في تنشيط وتشجيع ودعم من انت الحاجة اللي عايز تصل لها، وممكن تكون معيق، يعني تعطلك أكتر وتصعب المهمة أكتر وأكتر. دائما لما تكون عاوز حاجة صعب تحدد ملامحها بقدر ما انك سهل جدا، على العكس عفوا، من السهل جدا تحدد الشيء اللي انت رافضه في حياتك. انا رافض الحاجه دي، انا مش عايز الوظيفه دي لانه كده. في الواحد بيقدر الحاجه السيئه بيقدر يوصفها كويس جدا، لكن البديل الايجابي اللي هو عاوزه احيانا بيجد صعوبه في تحديده بالضبط. فممكن تستفيد من الملاحظات السلبيه لانك تستبدلها بالشيء اللي انت بترغب فيه. فانت ليه بتكره الوظيفه اللي انت بتعمل فيها؟ لانها مثلا دخلها منخفض، خلاص انت عاوز دخل مرتفع. لانها بعيده من مكان العمل، من مكان السكن، فانت عاوز حته تكون مريحه بالنسبه لك وما تاخذ وقت كثير في الطريق. ما بتشعر بالتقدير لعملك، انت عاوز مكان يشعر فيه انه عملك مؤثر ومقدر. عاوز بيئه عمل ايجابيه، عايز أو عاوز تكون في عملك الخاص مثلا اللي دخله كبير واللي بتلقى فيه نفسك واللي فيه مرونة في ساعات العمل وغيرها. فأنت الحياة اللي مضايقاك استبدل الشكوى والتذمر من الحاجات اللي ما على مزاجك، استبدلها بالحاجات اللي انت عاوزها في حياتك. الوعي بموضوع المشاعر ده هيغير تغيير كبير جدا جدا في حياتك، أكثر من سنوات في دراسة، أكثر من الكورسات وأكثر من السفر وأكثر من الدورات التدريبية الثانية المتخصصة، لأنه دي حاجة صمامات عندك أنت، صعب لشخص تاني يدخل ويضبطها. فقدر ما يعني تلقى ناس يتكلموا عن التطوير الذاتي أو يتكلموا عن التطوير الإداري أو عن التعليم أو غيره، صعب تلقى حد يقدر يوصف لك موضوع المشاعر ده لأي درجة مؤثر ولا أي درجة فيه شفرات أو ألغاز لازم تحلها أنت بنفسك. فيعني أنت مثلا عاوز تهاجر، رافض الحياة في بلدك، ليه؟ لأن الحياة هناك أحسن في بلاد الغربة. طيب أحسن ليه؟ فيها شنو بالضبط؟ يقولك مثلا بلقى حقوقك اللي هي شنو؟ لازم تعرف انت بالضبط عاوز شنو. الحاجة اللي انت عاوزها قرب لمشاعرها عشان تتسهل امورك، تسهل امورك في الهجرة، وتتسهل امورك في بلدك اللي انت موجود فيها، تتسهل امورك في العلاقات، في الصداقة، في العلاقات بين الازواج، يعني الاسرة احيانا ناس بتكون بيناتهم صعوبات مثلا في التفاهم. فانت عاوز شنو من الطرف الثاني؟ عاوز يفهمني. طيب هل انت فاهم نفسك؟ مرات الإنسان بيزعل من الناس التانيين في حاجات هو مفتقدة حتى بعلاقته مع نفسه. أنت بالضبط تشعر إنك فاهم نفسك؟ هل أنت واضح وصريح مع نفسك في الحياة اللي أنت عايزها في حياتك؟ هل أنت بتضغط على نفسك شديد وما بتدي نفسك حقوقها ومنتظر طرف تاني يديك الحقوق دي؟ فالمشاعر ومحاولة التعويض عن شعور معين بينقص الإنسان في حياته وفي علاقته بالذات مع نفسه، مفتقد للأمان، مفتقد للسعادة، مفتقد للتعبير عن الذات، مفتقد للشعور بالقوة، فبيقوم بيبحث عن حاجة في العالم الخارجي وصعب طرف تاني يديك ليها. حاجة لازم تكون من جواك، بديك لها ربنا سبحانه وتعالى. يسأل ربنا ممكن يديك ليها، يديك لها لأنه ربنا هو خلقك ومتكفل بك، وإنت عليك تكون شجاع وصادق مع نفسك، والحاجة اللي انت مفتقدة تديها، وتعرف انه نفسك لها حقوق كثيرة جدا عليك. مرات الواحد فينا بيكون بياخد على نفسه كثير جدا وبيهضم على نفسه حقوقه، وتلقى محطاء جدا للغير.
المسألة دي ضد التوازن الطبيعي، فما حتنتهي نهاية إيجابية. فلو أنت بتدي غيرك كتير جدا وما بتلقى منهم لا حتى امتنان ولا شكر ولا حتى تقدير ولا عطاء بالمقابل، تأكد عطائك ده فيه حاجة غلط. عطائك ده قد يكون على حساب نفسك، أنت مقصر في حق نفسك وبتدي الغير، فده بالتأكيد ما حيجيب نتيجة كويسة. أو إنك مثلا أنت مع نفسك بتعيش تملك الأموال لكن بتعيش نفسك حياة الإنسان الفقير، وأموالك بتبعزقها في غيرك، فمستحيل تشعر بالتقدير أو تشعر بالثراء أو تشعر بالراحة والابتهاج ومشاعر عليا. تلقاك دايما شاعر بالألم، بالحزن، بأنه الناس ما بتقدر، بأنه مجهودي ما مقدر. شو الناس اللي بيتكلموا الكلام ده كله تسمعه كثير في المجتمع، إنه أنا ضحيت عشان عملت ليهن وما في تقدير وما في كده. لهجة المظلوم دي دايما جاية من خلل في ترتيب الأولويات في الحياة. في حاجة اسمها تناغم الرنين. يعني مثلا لو في بيانو في غرفة وفي بيانو تاني في الطرف الآخر للغرفة، وفي عازف بيانو واحد بيعزف على بيانو واحد، فلما يضغط على واحد من الأصابع والأزرار في البيانو A يتضح إنه البيانو B بتهتز عنده نفس الأصابع من غير حتى ما يكون في حد بيعزف. فالحاجة دي بتحب تفتشوا عنها في الإنترنت، اسمها تناغم الرنين، إنه الحاجات اللي فيها ذبذبات معينة وموجودة مع بعض في نفس المكان بيحصل بيناتهم تناغم، يعني بيبقوا في الآخر الذبذبات متشابهة وقريبة من بعضهم البعض. فده بورينا إن إحنا لدرجة بنتأثر بمشاعر من حولنا. فلما تكون وسط ناس طاقتهم عالية مبسوطين مبتهجين وانت موجود معهم في نفس المحيط، طاقتك بترتفع بتبقى إلى حد كبير في درجة من الانسجام بينك وبين الناس اللي حولك في المحيط ده. وفي غيرهم، في بعض العلماء بيقولوا ما لازم تكون معاهم في المكان الجغرافي، حتى من خلال بس التواصل بالإنترنت. يعني الناس اللي موجودين معاك في جروب معين في الواتساب ولا جروب في الفيسبوك ولا أي وسيلة من وسائل التواصل الاجتماعي، أو الناس اللي أنت عامل لهم فولو وبتقرأ بوستاتهم على طول، بتبقى بعد ذاك في تناغم بيناتكم من الناحية المشاعر دي. فبرضه دي واحدة من الطرق اللي ممكن الواحد يرفع بها طاقته. وممكن يكونوا ناس ولا أصحابك ولا بتعرفهم ولا أي حاجة، مكان كوفي شوب معين بيجوه الناس يتناقشوا فيه ويعقدوا فيه صفقات، أو مثلا حديقة ألعاب بتاعت الأطفال بيجوا الأطفال وبكونوا مبتهجين وفي صوت ضحكات وحاجات زي دي، محلة في الطبيعة كده، حيوانات ماخذة راحتها وبتجري في طبيعتها وفي ناس بيلعبوا رياضة وفي الطاقة هنا كويسة. فوجودك في المكان ده ممكن يكون عنده تأثير إيجابي وتأثير كبير جدا. رأيي الشخصي إنه الكتب لما تقرأ لكاتب كأنك كده بس حصل ارتباط طاقي بينك وبين الكاتب ده، سواء كان الكاتب ده من عصر قديم أو من عصر جديد، عايش ولا ميت ولا أي حاجة، بينقلك معاه يعني بيأثر شديد في طاقتك. المحتوى يعني طبعا هو لما كتب الكاتب الكتاب ده، المحتوى إذا كان الكتاب ده المقصود به هو يعني فيه طاقة كده بتاعت روحانيات أو طاقته إيجابية، كتاب كده يساعدك ويرفع طاقتك. في كتاب كده أول ما تفتحه كده تقرأ فيه 3-4 صفحات بتشعر بشفت كبير جدا حصل في طاقتك، حتى يعني قبل ما تهضم الفكرة بعقلك وتعرف المحتوى كطاقة بس بتشعر بها، انتقلت لك أو تأثرت بيها، منك دخلت كده في إحساس جميل، إحساس فيه استمتاع، فيه بهجة، فيه يقول لك يعني كده الواحد انغمس جوا الكتاب، حتى ما منتبه لأنه هو وين ولا الساعة كم ولا أي حاجة. الهدف من الفيديو ده الليلة إنه أوريكم الطريقة السريعة اللي ممكن تحدث تغيير في عالمكم المادي، مش المشاعري بس. يعني تلقى وظيفة أحسن، أو تلقى دخل إضافي، أو تقل المشاكل بينك وبين الناس اللي حولك وتتحول علاقة إلى علاقة كويسة جدا،
أو إنك تحس إنك مبسوط وناجح وموفق في حاجاتك فيها، إنك تعرف المشاعر الموازية للحاجة اللي أنت بترغب فيها. ليه أنت عاوز كده؟ ليه عاوز بيت جديد؟ عشان يحصل شنو؟ يمكن يكون عشان الشعور بالنجاح. في ناس كده مش بيلوم امتلاك منزل بيشعرون بالنجاح، وناس بيشعرون بالأمان، في ناس بيشعرون بالجمال، في ناس بيشعر بالرضا عن الذات. حسب كل زول كلمة بيت بتعني بالنسبة له شنو، أو مثلا إنه يمتلك عمله الخاص بتعني بالنسبة لك شنو. المشاعر اللي حيوفرها لك الهدف ده شنو. النية دي ليه انت ليه وضحت النية دي؟ ليه وضحت دي كنية أو كهدف أو كنيو يير ريزوليوشن؟ احنا جايين الساعة على السنة الجديدة، والناس بتضع فيه أهداف، وده موسم الأهداف والتخطيط وكل حاجة. فليه وضحتها؟ عشان يحصل شنو؟ عشان تشعر بشنو؟ ركز على المشاعر. ليه انت عاوز الحاجة دي؟ طيب ممكن تعمل التمرين ده وما تنجح الحاجة. ليه؟ ما حتنجح في حالة واحدة. لو كان الإيجو، الأنا، هو اللي له دور في الحاجة دي، فالحاجات مغلفة ما حقيقية. يعني مثلا عاوز يكون عندي بيت جميل وشكله كده وكده. ليه؟ ما عشان حاجة تخصك انت، عشان الناس يقولوا انك استفدت من غربتك، او انك عايش وضع مادي كويس، توريه انك انت بقيت في طبقة اجتماعية مرتفعة، عشان الناس ما يتكلموا فيك، عشان تعلم الناس حاجة، عشان يعرفوا يحترموك. ده هنا صعب انها تنجح. ليه؟ لانه الناس ذات يعني كلمة ما معروفة الناس هم منه، يعني ما عينة محددة من الناس احنا عارفينهم وضامنين انهم حيجوا يقولوا الكلام ده ولا حنسمعوا لو قالوا. انت بتبحث عن شعور تاني مختلف، انت بتبحث بالشعور بالرضا عن الذات، لكن ربطت الرضا عن الذات بالناس، ودي طبعا رضا الناس غاية لا تدرك. فده هنا الموضوع مختلف. لازم الحاجة تربطها بمنفعة لك انت مباشرة، حتى لو كان عمل خيري. العمل الخيري ده لما انت تعمله بتشعر بالرضا عن نفسك، او بتشعر انك امتثلت لأوامر ربنا، او بتشعر بانه انت بتعمل في حاجة حتتخطى لك في حسناتك يوم القيامة، تكون لك سبب بإذن الله تدخل بها الجنة. فانت هنا عندك منفعة شخصية في الموضوع، لكن منفعة محترمة وأخلاقية ومقبولة. فحاول انك الحياة اللي بتضعها دي، او قبل ما تطبق التمارين دي، انك تضع أو تقدر تديتكت مصلحة مباشرة لك أنت شخصيا في الموضوع ده. لو لقيت أنه عندك مصلحة شخصية الموضوع ده، بعد ده حتنجح من خلال وعي المشاعر، من خلال رفع المشاعر، إنك تحقق الحاجة اللي أنت عاوزها في حياتك. وزي ما قلت لكم بتختلف، ممكن تحصل كده كضربة حظ من دون أي وقت يذكر، فجأة كده، يعني ما حتى تجتهد ولا أي شيء، تصهر للواحد ورثة، تصهر له عقد عمل، فجأة تجي جهة تبحث عنه، بدل ما يترقى في نفس المؤسسة اللي هو فيها انتقل إلى عقد عمل جديد بمخصصات مرتفعة جدا وغيره من الحاجات. يعني مرت علي قصص في الواقع من ناس بعرفهم، قصص عجيبة جدا جدا. يعني مثلا واحد كان مأمل في ترقية هنا في بلده، ففجأة في خلال يومين ثلاثة ظهر له فرصة عمل في المهجر بأكثر من 20 ضعف مرتبه في البلد دي. يعني نقلة كبيرة جدا جدا. وفي ناس جاتهم هدايا، وفي ناس هم بنفسهم اكتشفوا في أنفسهم شغف حقيقي يسوى الملايين. الوعي بالمشاعر وإدراك المشاعر أقيم بكثير حتى من المعرفة. مش نقول العلم نور، بالتأكيد العلم نور، لكن العلم من غير ما تدي طاقة وتفعله بتفضل زي الهارد ديسك أو زي الفلاش ميموري، مجرد ميموري قاعدة في عقل الإنسان، معلومات معرفة قاعدة، لكن ما تفعلت. عشان كده مهم جدا تتفعل. لحد هنا انتهى الموضوع اللي كنت بتكلم عنه، إن شاء الله تكونوا استفدتوا. ما تنسوا إذا عجبكم الفيديو تعملوا لايك وتعملوا سبسكرايب في القناة لو ما مشتركين. ولو عندكم أي سؤال في الموضوع ده يا ريت تكتبوا لي في تحت في التعليقات. شكرا جزيلا، وكانت معاكم كوتش سلمى صديق، مدربة
تطوير ذاتي وتحفيز. لو أول مرة تتابعنا ما تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ولو عجبك الفيديو ما تنسى تضغط لايك